Salut les amis, j'espère que vous allez bien, j'espère que c'est à la base, que غادي مع البريباراسيون مزيان القرايه بخير. alors في هاد لا فيديو غادي نعاود نشرح لكم لا ميثودولوجي اللي كنت حطيت في لا بروميير فيديو vu que كاين quelques petites modifications et que بزاف الناس قالوا لي وطلبوني نعاود نشرحها لهم pour une raison ou une autre. l'essentiel c'est que غادي نعاود نشرحها tant que انا je maîtrise هذيك لا ميثودولوجي. دونك ما فيها باس نعاودو نشرحوها باش كونصح الناس الجداد ولا الناس qui trouvent du mal à trouver la vidéo, la première vidéo يلقاوها. alors باش ما نطولش عليكم فريمون حيت بغيت نهضر بزاف على لو كونتوني ديال لا فيديو كو نهضر في لي جينيراليتي sachant que ان شاء الله غادي تكون d'autres vidéos, d'autres séances اللي نهضروا فيهم على des conseils pour passer l'examen que ce soit régional ou du bac. alors شنو غادي نديرو ناخذ une feuille blanche et on commente على بركة الله. دونك اول حاجه خاصكم تعرفوا هو انه غادي تمتحنوا في ان تكست ارغومونطاتيف. هادشي كنقولوا في اي فيديو ماشي غير لا فيديو ديال لا ميثودولوجي باسكو مالوغوزمون للاسف كاين اساتذه كيشرحوا كيدوزوا ليكزامان كيدوزوا الفروض وما عطيش لا باز ما علميش التلاميذ انه راه كاين واحد تكست ارغومونطاتيف راه سي تري امبورطون. راه ما يمكنش تبني واحد الحاجه وانت ما عطيش الساس ديالها مزيان. الاساس تعرف انه عندك واحد تكست ارغومونطاتيف كي دوموند ان سيغتان نيفو بزاف ديال لي زارغومون بزاف ديال لي مود ليزون بزاف ديال لي زيليمون نيسيسير بور برودوير هذاك لو تكست. اول حاجه خصنا نعرفوا انه عندنا un texte argumentatif. هذا التكست argumentatif فيه introduction c'est-à-dire مقدمة عرض خاتمة. في l'introduction اش كنديرو l'introduction كاين دي مو اللي غادي نعطيهم لكم اللي غتبقاو تستعملوهم sachant que هاد لي مو il est préférable et souhaitable انكم تكتبوهم بواحد لا كولور اللي كتبين انكم راه عطيتو quelque chose de nouveau يعني شي حاجه اللي ماشي اي واحد يقدر يكتبها. هادشي كنأكدو لكم en connaissance de cause sauf الأحمر كتبوا بأي كولور صوف الأحمر باسكو المصحح لا العنوان عنده 500,000 ورقة ميمكنش غيعقل عليكم نتوما واش صحاح واش نتوما اللي كتبتو اكسيتيرا. دونك بوغ ايفيتي دو طومبي في كاع هاد لو ديلير ميو انكم تكتبوا ترانكيل بأون كولور ديفيرونت كو لا كولور روج. alors في l'introduction شنو كنقترح عليكم انا كميثود باش تخدموا بها انكم تعاودوا لا غوفورمولاسيون ديال لو سوجي اللي كيعطيكم بواحد الطريقه اللي شويه ذكيه اون اجوطون كيلكو مو كلي واللي غيعاونوكم بحال مثلا ناخذوا la violence et la clé pour résoudre les problèmes مثلا qu'en pensez-vous. alors هنا كتبت لكم عبارات اللي تقدروا تستعملوهم بزاف. alors هادو حفظوهم وخدموا بهم ترانكيل. alors plusieurs personnes pensent que وغديروا شنو pense que مثلا la violence et la clé ولا je sais pas le sujet اللي عاطينكم وزيدوا شويه ديال التوسع ديالو or cela est-il vrai. donc سطر ولا سطر ونص ماكسيموم جوج ديال لي لين صافي وانتم خرجتوا من باب واسع. certaines personnes pensent que cependant cela est-il vrai. certaines personnes croient que or cela est-il logique. maintes personnes c'est بحال certaines بزاف الناس pensent que or cela est-il discutable. alors les amis قبلوا على الكتابه باسكو كتبت الزربه وكتبت شهاده التليفون وكنصور وكنهضر اكسترا لما فهمتوا شي حاجه قولوها لي. دونك وكاينين بزاف ديال لي زيكسبريسيون اللي غادي نبقى نستعمل معكم في لي فيديو جاست سي توند ان شاء الله بزاف لي سوربريز جايين اللي غادي نبقى نخدم معكم في لي فيديو الماجين. دونك ça dépend de sujet ça dépend le contexte ça dépend les demandes اللي كيجيوني من عند لي étudiants. داكشي علاش ما كاينش واحد لي زيكسبريسيون بالنسبه لي اللي محدودين مي طونك انا كنعرف هاد لي زيكسبريسيون تقدروا تستعملوهم ومازالين بلوزيغ افورس كتبقاو تستعملوهم في لا برودكسيون اكريت. rassurez-vous كو نهار الامتحان غادي يطيحوا لكم بوحدهم واخا خايفين واخا عند بالكم راه ما كتبقاوش حافظين اكسترا سا سي نورمال
هادشي مازال نهضروا عليه باش ما نديسباتشيش في لا فيديو. وكاين لا دوزيام بارتي سي لو ديفلوبمون اللي هو المهم واللي هو فين غادي تبينوا الحداقه ديالكم في لو سوجي، واش غادي تعرفوا تريتيوه، كومون فوز الي لو تريتي، واش فهمتوه اكسيتيرا. الوغ هنا الديفلوبمون خصكم تركزوا معايا شويه. الوغ هنا الديفلوبمون on se concentre un peu. Alors باش ce que je propose باش تخرجوا من باب واسع، ما تطيحوش في لو بروبليم ديال المصحيح يقدر يتفق حتى هو ما يقدرش يتفق، حتى باش تبانوا راكم ان بو دوي، سيتاتير عارفين راسكم واش كديروا، عارفين انكم تقدروا تكتبوا في اي سوجي باش تبينوا ليه ان هاد السوجي ما غاديش يغلبكم ولا ما غاديش يخلعكم، كتقدروا تكتبوا فيه ترانكيل. دونك تقدروا تكتبوا من وجهة نظر مختلفة. سي سا لو بوت، هو انكم تكتبوا في متفقين وفي ما متفقينش، ولا في ما متفقينش ومتفقين اكسيتيرا. الوغ باش نشرح لكم اكثر، كنديروا سيرت كنزيدوا عليها مي. سيرت سيتادير ايه متفق، ولكن هنا كتعطي فاش كدير سيرت ومي يعني كتكون محايد، وكيكون عندك واحد لافي محايد نوتر. الوغ في لو ديفلوبمون حتى هو كاين واحد لو بلان اللي غادي نتبعو. سيرت لو فينومين يعني الظاهره مثلا لا فيولونس اكسيتيرا كتشرحوها في واحد السطر. اون افي هي فاش غتبدا تعطي لو بروميير ارغومون. هنايا جو مي سو ترامبي ماشي اكزامبل، ارغومون يعني الحجه الاولى علاش لا فيولونس ما خصناش نديروها لحقاش تا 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 تا. ان فيت دوزيام ارغومون تقدروا ديروا غير بروميير ارغومون، تقدروا ديروا غير ارغومون واحد وفي مي ديروا جوج ارغومون، ولا تقدروا ديروا في سيرت جوج ارغومون وفي مي بروميير غير ارغومون واحد. ليسونسيال سو كو au moins خاص يكون un seul argument. En plus deuxième argument en outre en plus. هنا في les exemples هنا مثلا تقول en plus en prenant l'exemple de هذا notamment de هذا etc. donc فاش كتعطيو هنا les exemples. mais en effet premier argument en fait يعني la même chose. وشنو كنصحكم انه الحاجه اللي غتكتبوا فيها مزيان هي اللي تخليوها حتى الاخر. انا جو فوا كو الناس ملي كيعقلوا على اخر حاجه درتوها ليهم، دونك يعني حتى في الوراق حتى في الامتحانات حتى في الحياه اليوميه ديالنا اخر حاجه كدار لي كتكون زوينه كيعقل عليها الانسان. دونك المصحح ملي غادي تكتب لي اخر حاجه تكون مزيانه غيعقل عليها. اي سولا s'implique aussi sur la conclusion اللي غادي نشوفو دابا. alors la conclusion هي سهله مهله. هنا كاينين دي اكسبريسيون باردون تقدروا تستعملوهم ترانكيل حتى هما en guise de conclusion, en conclure, en fin de compte, finalement. هادو دي اكسبريسيون تقدروا تكتبوهم وتكتبوا موراهم جمله اللي بغيتو، ولكن انا سكو جو بروبوز بارفوا كيكون ان سوجي اللي كيكون باغ اكزامبل صعيب بزاف، يعني ابين كتلقى الافكار باش تكتب لانتروداكسيون لي ريفورموليتيها وديفلوبمون اللي بزاف لقيتي لي زارغومون ديالو. دونك لا كونكلوزيون كتجيك صعيبه عاود تفكر شنو تكتب اون بريف وكخلاصه. دونك جو بروبوز انا هاد الجمله اللي كتخرجك حتى هي من باب واسع ديال بيرسون نو بو ترانشي لا فيريتي ابسولو، يعني حتى واحد ما يقدر يعطي الحقيقه المطلقه في هاد لو سوجي. ما غاديش تكتب اون فيت، ما غاديش تكتب اون افي، لحقاش اون افي اون فيت باش نتفقوا انهم كيعطيو دي زارغومون. دونك هنا تقدر تعاود تفورمولي هادشي اللي كتبتي كامل في الديفلوبمون اوكي، مي تعاود ابري زعما تعاود سوجي كامل في لا كونكلوزيون نو سي فو. دونك كيف قلت لكم مصحيح ولا اي انسان كيعقل على داكشي الاخر. دونك واخا تكون كاتب في الانتروداكسيون مزيان وهذا، مي في الاخر كتبقى كتعطي فكره خايبه عليك، ولا من الاحسن بداو مزيان وساليو مزيان. وان شاء الله مع لا براتيك فاش غادي نبقاو نحطو بزاف ديال لي فيديو انصامبل نقراو انصامبل، ان شاء الله ما غاديش يبقى المشكل.
نصيحة أخرى اللي بغيت نعطيكم هو نظموا الورقات ديالكم، الورقة تكون منظمة، كونجوغيزون تكون مزيانة، لورتوغراف مزيان، الفواصل اكسترا. شي مازال غندير عليه حلقة وحدة أخرى حيت فريمون كاين لي زالف اللي عندهم هاد المشكل ديال البونكتواسيون اكسترا. مهم نشوفوا شنو كيفاش نحلوا هاد المشكل ان شاء الله، ومازال الحل. دونك vous pouvez commencer dès maintenant, ce n'est jamais trop tard. L'essentiel c'est de commencer. Et je vous souhaite sur ce un très très bon courage. N'hésitez pas à me demander quoi que ce soit sur les commentaires. Moi j'essaye de gérer entre les questions les plus demandées. Donc je vous souhaite un très bon courage. نتلاقاو في une prochaine vidéo ان شاء الله. نتمنى تكونوا استفدتوا. Au revoir.